أراضي الفلاحين وعيشة الفلاحين. صديق الفلاح بسم الله ما شاء الله على المنظر الجميل ده يا جدعان، ادي عيشة الفلاحين. الأراضي زي ما انتوا شايفين كده، والخضرة والدنيا الحلوة. صديق الفلاح ده أبو ورداه، ده اللي بينقي الديدان والحاجة اللي بتزعل الزرع من الأرض. فكرة هو هتلاقيه في المكان متكوم كده، المكان الأرض اللي هي لسه شربانة، علشان خاطر الأرض دي لسه شربانة، هي أرض الغلة. المياه زي ما انتوا شايفين في الأرض اهي. ده طبعا لما الأرض بتشرب الديدان بتطلع والكلام ده على وش الأرض، فهو ينقيها بقى زي ما انتوا شايفين اهو على الريشة قدام. والفلاحين صار حرية كله تمام.